شيئا غريبا فعلا أن تشعر بالأشياء التي ستحصل على المدى القريب قبل حصولها بثوان قليلة. أحيانا يكون هذا الشيء مخيفا. كيف لشخص أن يشعر بما سيحدث ومن أخبره؟ 100 علامة استفهام. سأخبركم عما يحدث معي وسأترك لكم التعليق. أحيانا أو بالأصح غالبا ما أشعر برنين هاتفي قبل أن يرن، فيحدث أن يخطر شخصا على بالي فجأة وأكف عن التفكير إلا بهذا الشخص لثوان قليلة جدا، وأحيانا ثانية واحدة فقط، ومن ثم يقطع تفكيري رنين الهاتف وإذا بنفس الشخص الذي فكرت به هو المتصل. حدث معي مرة أني كنت بين النائمة والمستيقظة ومغمضة عيناي، وفجأة سمعت صوتا في رأسي يقول: أريد أن أتصل بك، لكن بالعامية، وكان صوت شخص أعرفه. ولأن الصوت كان واضحا فتحت عيناي وما كانت إلا ثانية واحدة ورن هاتفي، وإذا بالمتصل هو نفس الشخص الذي سمعت صوته في رأسي. لا أعتقد أن ما بي شيئا من ألاعيب العالم الآخر، لأن ما يحدث لي في حياتي من أحداث أمر طبيعي للغاية. وأذكر حادثة أخرى حين توفيت أختي رحمها الله. كنت بالبيت وأختي بالمستشفى. شعرت فجأة بأن شيئا سيئا قد حصل، لدرجة قلت لنفسي سوف أتناول غدائي قبل أن أسمع هذا الخبر السيء. وما أن انتهيت حتى وصلني خبر وفاة أختي، وقبلها بليلة حلمت بوفاتها، ولم يكن حلما مبهما بل كان واضحا وضوح الشمس. في أحيان كثيرة أكون جيدة المزاج، لكن فجأة أشعر بعدم ارتياح وقلق مفاجئ واكتئاب حاد، وما أن يمر الوقت حتى تبدأ المتاعب بالوقوع. سأذكر شيئا آخر لا أعلم إذا كان له علاقة بما ذكرت، وهو أني كل ليلة أستيقظ ما بين الساعة 2 ليلا وحتى 3. يكون الليل هادئا وتسمع فيه صوت الإبرة، لكني دائما أستيقظ وحدي وكأن أحدا أيقظني، فأستيقظ بهدوء تام كل ليلة. لا أعلم لماذا. سمعت مسبقا بأن هذا الوقت يكون وقت استجابة. من زاوية نظري أعتقد أنه ملك من الملائكة، أو لا أعلم هل هذه كما يسمونها الحاسة السادسة، وهل هي متواجدة عند الكل لكن بدرجات؟ علامات سؤال كثيرة. هل يحصل لكم أمرا مماثل؟ النهاية. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك.